دخلت على السيد القائد، استغربت من باوعت عليه قاعد خلف الميز ماله والدموع دا تنزل ودا يبكي وما يقدر يتكلم، يعني كانت كلش متأثر. فأني انصدمت بصراحة، فقلت أكيد لو أحد الطيارين يعني مقربين إلى مستشهد، كنا نتوقع يعني دائما حوادث الطيران لو شخصية مهمة مستشهدة. بس أشر لي يعني استريح، قعدت بس أنا وياه. نصا قال لي عمنا مات. أنا أعرف يقصد وزير الدفاع، لأن كان دائما أثناء جلوس هاي تسمية متداولة بيناتنا يعني. فقال عمنا مات، استشهد.